ناقل الحركة اليدوي هو ذراع التحويل بين تروس المحرك. لاستخدامه عليك الضغط على دواسة الكلتش أثناء التغيير بين التروس. الضغط على دواسة الكلتش أثناء القيادة يتسبب في استهلاك الكلتش بسرعة وفقد طاقة المحرك. تجنب تثبيت السيارة باستخدام الكلتش أثناء التوقف على سطح مائل، واستخدم فرامل الإيقاف. عند الانتقال إلى تروس مرتفعة أثناء القيادة على سرعات منخفضة قد يصدر صوت قرقعة من المحرك. لكل ترس سرعة قصوى ينبغي عدم تجاوزها. راعي ذلك عند خفض السرعة لعدم تجاوز الحد الأقصى للسرعة المسموح بها للترس. هناك عدة تنبيهات مهمة للقيادة السليمة. عند صعوبة التعشيق اضبط ذراع ناقل الحركة على وضع لا تعشيق ثم أعد المحاولة. التغيير المفاجئ لترس أدنى قد يتسبب في انزلاق السيارة. عند بدء الانطلاق عليك دائما استخدام الترس الأول. عند الرجوع للخلف تأكد من وقوف السيارة بشكل كامل قبل تغيير الترس. فرامل الإيقاف. يتم استخدام فرامل الإيقاف لتجنب تحرك السيارة عند توقفها لفترة طويلة. لتثبيت السيارة عن طريق فرامل الإيقاف اسحب الذراع للأعلى. عندها سيظهر ضوء التذكير بفرامل الإيقاف. لتحرير فرامل الإيقاف اسحب الذراع للأعلى قليلاً مع ضغط زر تحرير القفل، ثم اخفض الذراع للأسفل. إذا زادت سرعة السيارة عن 5 كيلومتر في الساعة في حال تعشيق فرامل الإيقاف سيتم إصدار صوت رنين متقطع لتذكيرك بتعشيق فرامل الانتظار.